السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري جهاز هضمي وكبد وحميات. أتشرف بوجودي معكم النهاردة. إن شاء الله هنتكلم عن موضوع لقاحات فيروس كورونا. المتوفر عندنا في مصر نوعين في الوقت الحالي. نوع اللي هو الأسترازينكا اللي هو الإنجليزي، والنوع التاني اللي هو الصيني اللي هو سينوفارم. ايه الفرق ما بين ده وما بين ده؟ الفرق ان احنا اساسا في تصنيع الصيني، اللقاح الصيني ده احنا بناخد الفيروس بتاع كورونا نفسه وبنقتله او نضعفه جدا جدا جدا، وبعد كده هو نحقنه في جسم الانسان. فالجهاز المناعي بتاع جسم الإنسان بيبتدي يتعرف على هذا الفيروس الضعيف جدا، وبتبتدي الأجسام المضادة تتكون. وبالتالي بعد كده هو لما يخش بقى فيروس كورونا العادي هيلاقي قدامه جيش من الأجسام المضادة، وبالتالي فيروس كورونا مش هيعمل تأثير علينا قوي، وبالتالي يبقى كده حصل حماية لجسمنا من فيروس كورونا. طب بالنسبة للقاح الإنجليزي الأسترازينكا، لا، بنستخدم تكنولوجيا تانية خالص. بنحمل أجزاء من فيروس كورونا على فيروس نوع تاني خالص بيهاجم الشمبانزي، وبعد كده هو بنحقنه في جسم الإنسان. لما بنحقنه في جسم الإنسان بيتعرف جسم الإنسان على إن في أجزاء من فيروس كورونا، وبالتالي بتتولد عند هذا الشخص أجسام مضادة. وهذه الأجسام المضادة لما يدخل ليها فيروس كورونا الحقيقي تقوم تهاجمه، وبالتالي جسم الإنسان أصبح آمن بالنسبة لفيروس كورونا. طيب بالنسبة للفاعلية أسترازينكا بيصل فعاليته لحوالي أكتر من 85% أو 90%. بالنسبة للقاح الصيني سينوفارم بتصل فعاليته لحوالي 80%. طيب بالنسبة للتجارب بتاعة اللقاحات دهيت، بالنسبة للقاح الصيني عدى المرحلة الأولى اللي هي تجربته على الحيوانات ونجح. عدى المرحلة التانية اللي هي تجربته على الأشخاص والبني آدمين، عدة مئات من الأشخاص ونجح. بالنسبة للتجربة اللي هي المرحلة الثالثة عدى على دول عديدة، عملنا عليه تجارب على عشرات الألوف من البشر في عدة دول زي مصر، زي البحرين، زي الإمارات، زي بعض الدول في أمريكا اللاتينية زي الأرجنتين، زي بيرو. وهذه الدراسات أثبتت كفاءة، وبالتالي هذا اللقاح يعتبر إلى حد كبير يعتبر ممتاز وآمن. أما بالنسبة للأسترازينكا فتم تجربته في المرحلة الأولى ونجح، المرحلة الثانية ونجح، المرحلة الثالثة تم تجربته على بردك عشرات الألوف من البشر، وفعلا ثبت نجاحه، وبالتالي تم التصريح بيه. لكن الاثنين تم التصريح ليهم بصفة مؤقتة، أو بنسميه تصريح طارئ فقط لا غير. لأن طبعا التصريح الدائم ده المفروض ان اللقاح بياخد حوالي 10 سنين عشان يتم تصريح الدائم ليه، انما الاتنين دول واخدين تصريح طارئ. طيب هل امان لينا ان احنا ناخد الصيني او الاسترازينكا؟ اه طبعا، مهم جدا ان احنا نشجع كل الناس على ان هي تاخد التطعيم، لأن التطعيم ده هيؤدي إلى تقليل المضاعفات والمشاكل الصحية الخطيرة، ويقلل الوفيات بنسبة كبيرة جدا جدا. صحيح اللقاحين دول ما بيقللوش العدوى، لا، انت هتتعدي برضك، لكن لما يخش عندك الفيروس
مش هتحس بأي أعراض، هتحس بأعراض بسيطة جدًا، جدًا، وبالتالي المضاعفات هتبقى بسيطة جدًا، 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 ومش هتحس بأي مشاكل خالص. طب هل اللقاحين دول ليهم مضاعفات؟ بالنسبة للأسترازينكا، الأسترازينكا حصل منه بعض المضاعفات، زي بعض الناس اشتكت من إن هو بيعمل بعض الجلطات، ولكن النسبة قليلة جدًا، جدًا اللي حصل فيهم هذه الجلطات، يعني يعتبر مثلًا 2 أو 3 في المليون، وبالتالي يعتبر إلى حد كبير آمن. بالنسبة للسينوفارم، هو أساسًا التكنولوجيا بتاعته تكنولوجيا قديمة، يعني إحنا أساسًا عندنا تطعيمات كتير تم استخدامها بنفس الطريقة دهيّة، فما فيش منه مشاكل خالص. نحب نقول برضك إن أعراض التطعيم سواء بده أو بده، ممكن ييجي لك شوية سخونية خفيفة، ممكن تحس بوجع في دراعك، تكسير في جسمك، لكن دي ما بتستمرش أكتر من يومين بالكتير، ولو خدت باراسيتامول هتروح الأعراض دي، ما فيش منها أي مشاكل خالص. طبعًا إحنا بننصح كل الناس اللي هي تاخد التطعيم تسجل في الموقع بتاع وزارة الصحة. مش أنت اللي بتختار التطعيم بتاعك، لأ، هي وزارة الصحة هي اللي بتحدد لك نوع التطعيم اللي تاخده إيه. بالنسبة لأسترازينكا إحنا عادةً ما بنديهوش للناس اللي فوق سن ال65 سنة، لكن بنديه للناس اللي عندها أمراض مزمنة، الناس اللي هي أساسًا عندها مشاكل صحية، سكر، ضغط، قلب، كل الناس دي كلها بتاخد، الناس اللي عندها نقص في المناعة، الناس اللي بتاخد كورتيزون، الناس اللي عندها أورام، كل الناس دي بننصح ليها بالأسترازينكا. أما بالنسبة للسينوفارم فإحنا ما بنديهوش للحوامل ولا بنديه لل للسيدات اللي بترضع، كذلك ما بنديهوش للناس اللي هم أقل من 18 سنة، لكن طبعًا بنشجّع الناس إن هي برضك تاخد اللقاح الصيني آمن وفعّال. طيب بالنسبة للناس اللي هي ممنوعة تاخد اللقاح، سواء أسترازينكا أو السينوفارم، الناس اللي هي عندها حساسية ناحية المواد المكونة للقاح، وعادةً إحنا ما بنعرفش الحكاية دي غير بعد الجرعة الأولى، لو الشخص خد الجرعة الأولى وحصل له حساسية شديدة، فبنعرف إن الشخص ده حساس، فما بنديلوش الجرعة التانية. طيب بالنسبة للجرعة التانية، بالنسبة للسينوفارم بعد 3 أسابيع تقريبًا. بالنسبة للأسترازينكا بعد حوالي 3 شهور. أرجو إن كنتم تكونوا استفدتوا من الفيديو، أشكركم جزيل الشكر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.